السلام عليكم خوتي خواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير وبصحه جيدة ان شاء الله يا ربي. فيديو جديد وروتين جديد مع اختكم بشرى. مرحبا بالناس اللي عاد انضموا للقناة، كنقول لكم مرحبا بكم 1100 مرحبا. حتى الناس القدام حتى هما كنرحب بهم، كنقول لكم نتوما مالين الدار دار داركم، مرحبا بكم حتى نتوما خوتي خواتاتي. الله يسهل امركم والله يجعلها يا ربي في ميزانات حسناتكم، وهذا فضلا وليس امرا. ما تنساوليش غير اللايكات، الله يسهل عليكم. كنشوف بزاف الناس كيشوفوا الفيديو ما غتخسروا والو وما فيها باس، دعموا القناة بداك ال like غير باش تيتقترح الفيديو وكيبان مع الفيديوهات ديال الناس اللي كيكونوا مقترحين كيقترحوهم اليوتيوب. وهنا كما شفتوا خوتي، هنا خوتي خواتاتي، هنا كما شفتوا الروينه ما بغاتش تسالى، اقسم لك بالله الا طلعت لي هاد الروينه في راسي. الروينه ديال الصالون والله ما بغات تسالى ولا بغات تقضى، عرفتي كرهت والله الا كرهت. كما شفتوا عمرت الخدادي في الفيديو اللي كنت شاركت معاكم، غطيتهم من هاد الجهة ولا جاب لي عاوتاني اللحوف، وما لقيت فين نديرهم، واضطريت عاوتاني نوقف داك الفراش وكحزت داك السداري اللي من هنا وغطيت داك اللحوف حتى هما هكذا من الغبرة. كما قلت لكم في الفيديو اللي فات غادي نمشي ناخذ ال rideau وان شاء الله نشارك معكم الاثمنه وداكشي. صراحة خرجت ما لقيت علاش تحطي يدك، كلشي غالي كلشي شاعله فيه العافية. ما خديتش ال rideau البنات وما صورتش معكم حتى شي حاجة، صافي منين ما خديتش ما صورتش طلع ليا الدم، رجعت بحالاتي. داكشي اللي ديت ما كفانيش ناخذ به حتى ال rideau التحتاني، كلشي غالي، ما كاين غير 100 درهم 150 درهم، هادو هما الاثمنه ديال الريدويات، ما كاين غير 120 درهم 150 درهم 200 درهم. المهم داكشي رخيص، ما كانوا الريدويات رخاص، ما بقاش داكشي نهائيا، كلشي تزاد. صافي منين مشيت باش ناخذ ال rideau رجعت بحالاتي للدار، اضطريت نجمع الصالون، قلت غادي نجي، قررت نجمعو ونغطي كلشي بليزور حتى ان شاء الله نزيد شوية هكا، نجمع شوية ديال الفلوس وعاد نمشي ناخذ ال rideau. صافي كما شفتوا هنا غطيت داك الخدادي، غطيت الطبالي، غطيت كلشي من الغبرة. وهذا النهار عندنا البنات الشتا، والله العظيم الا شتي واو، رجع البرد من الطريق، الشتا والبرد كما شفتوا راني وليت جبت ال peignoir ولبستو، الصراحة جاني البرد. صافي تما على الطبلة فرشت عليها غير داك هكا داك الطريف ديال الثوب كان عندي، فرشتو وقلبت عليه صندريات باش ما تخبش لياش الطبلة، وغادي هكا نغطيهم بواحد ليزار، ودوزت واحد الشطيبه على الصالون، غادي ندوز حتى بواحد الشفيفه ونمسح هكذا الغبرة، وغادي نخلي داكشي هكاك. وخا الصراحة هاد الروينه طلعات لي في راسي، والله الا طلع لي هاد الصالون في راسي بكثرت هكا ما مرون كي كيشا يبان لكم جميع الالوان فيه، مغطيه بكل بليزار في شكل. اي والله يصاوب هادشي اللي كاين. انتم ماشي برانيين عليا، ترى والله الا حاسباكم عائلتي وجزء من العائلة ديالي. صراحة راه كنصور معاكم داكشي طبيعي، بلا زواق بلا نفاق بلا حتى شي حاجة بلا بروتوكول. المهم حاسباكم نتوما بحال راكم معايا في الدار. صافي منين جففت الصالون رجعت لل couloir حتى هو دوزت عليه. هنا دخلت الكوزينة، الكوزينة عندي مجموعة، منين كنقرر نخمل ولا شي حاجة كنجمع الكوزينة بالليل وكنحيد عليا الماكلة، كنحيد كلشي، وغادي نشارك معكم العشيوه ديالي. هنا غادي ندوز غير على البلاكارات، على البيبان البلاكارات ما مسحتهمش منين غسلت الماعن ولا داك الماعنات. صافي غندوز على ال potager، ندوز البوطه déjà غاسلاها، وغادي ندوز تاع الثلاجة حتى هي على الباب ديال الثلاجة باش هكذا من القبيط ديال اليدين ولا كان شي رشايش ولا الغبرة وهذا ما كان. صافي هنا غادي نصبن داك الفويطه ونولي ندوز على ال potager وعلى الحريفات ديال الحويطات باش كتبقى لي الدنيا هكذا نقية، كتبقى لي الدار نقية وكيبقى حتى الجليج نقي وعاطي داك اللمعان ديالو. كندوز حتى على داك القراعي حتى هما من القبيط ديال اليدين. المهم راكم عارفين ال ménage ديال يوميا البنات، والله الشقة ما كيتقاضى، المراة ديال الدار خصها تكون واقفة صحيحه. الا غفلتي غير واحد النهار ولا ميكتي واحد النهار كتولي لك الكوزينة مكرفصه، الدار مكرفصه. ايوا المراة خصها تكون واقفة كما كيقولوا حسكه مع الكوزينة ولا الدار، والله الشقة ديال الدار صعيبة البنات وما كيتقاداش. صافي هنا غادي نجفف غير الارض، غادي ندوز عليها بواحد الشفيفه ونعاود. الصراحة سيقت بالليل ما نسيقش دابا، غادي ندوز غير هكذا غير بواحد الشفيفه، راه الزليج نقي ماشي موسخ، غير المهم باش ما كي يتراكمش الشقة وصافي. صافي كما شفتوا معايا. المرة الثانية الله يسهل امركم، الله يجعلها يا ربي في ميزانات حسناتكم، هذا فضلا وليس امرا. الله يسهل عليكم ويجازيكم بخير. دعموا القناة باللايكات والاشتراكات، الله يسهل عليكم. الفيديو ما فيها باس، تشاهدوه من الاول حتى الاخير هكذا باش كيطلعوا السويعات. الله يسهل امركم ويرحم لكم الوالد. هنايا منين ساليت الشقة ديال الدار كامل، في الغدا الصراحة ما طيبت شي حاجة، ما تغديتش، انا قضيت غير داكشي اللي كان. غادي نوجد معكم العشيوه ديالي. عندي هنا جنيوحه ديال الدجاج، وعندي البطاطا، واحد جوج ديال البصلات، قزبر ومعدنوس، واحد 4 ديال الفصيصات ديال الثوم، والتوابل اللي غادي نستعمل عندي الابزار، الفلفله حمراء، سكينجبير، الملحة، التوابل ديال الدجاج والسكينجبير. صافي، وغادي درتهم في داك ال bol. جبت واحد ال bol كبير اللي غادي نشرمل فيه داك الجنيوحات ديال الدجاج، درت داك 4 ديال الفصيصات ديال الثوم، درت قزبر ومعدنوس، ودرت التوابل ديالي. وغادي ندير واحد ربيع كاس ديال الماء. دائما ملي تبغيو تشرملوا الدجاج ولا الحوت ولا ما ديروش الزيت، شرملو غير هكذا بالماء. وشي عصيره ديال الحامض، درت غير واحد العصيره ديال الحامض، راه ما تصور لياش ما عرفتش علاش تقطع لي داك المقطع. صافي، وغادي نحرك غير بيديا داك الشرموله مزيان، وغادي ندخلها في داك الجنيوحات ديال الدجاج. ما ديروش الزيت باش كيتشربوا داك الشيء اللي شرملنا، سواء الدجاج، اللحم، داكشي اللي كان كيشرب التتبيله وكياخذ حقه في التتبيله ديال اللي كنديروا له. كما شفتوا هنا كنفرق داك الجلدة على داك اللحيمات اللي في الجنيوحات، وكندخل فيهم داك الشرموله مزيان باش كيجيو متبلين وكيجيو بنان. بهاد الطريقة هذه البنات كيجيو خطيرين، كيجيو لذاذ بزاف وكيجيو زوينين صراحة. جاو لذاذ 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 والله العظيم الا جاو زوينين. انا وجدتهم للعشاء، تقدروا نتوما توجدوهم للغدا ولا هكذا للعشاء، كيجيو تخفيفين وكيجيو زوينين بزاف، احسن من المرقه. انا بالنسبة ليا كيعجبوني هكذا في الفران. صافي، مني دخلت فيهم شرموله مزيان كما شفتوا معايا، عزلتهم درتهم في واحد ال bol واحد اخر. داك التتبيله اللي بقات ليا غادي ولا داك ال marinade غادي نماريني بها داك البطاطا باش كتشرب حتى هي داك التتبيله وكتجي بنينه وكتجي زوينة. بنفس داك التتبيله باش تتبلت الدجاج غنتبلو حتى البطاطا. صافي، وغادي نشلل يديا وغادي نطرف داك المعينات غادي نحطهم. جبت هنا داك ال bol اللي غادي يدخل الفران وغادي نفرش فيه البصيله. هاد البصيله كتجي معسله وكتجي بنينه البنات، كتجي زوينة بزاف. جربوهم بهاد الطريقة هادي وردوا عليا في les commentaires، كيجيو لذاذ كيجيو زوينين الصراحة. صافي، قطعتها دوائر وغادي نفرشها في داك اللاطه اللي غادي ندخل ولا ال bol للفران، اللاطه اللي غادي تدخل ليا للفران. انا عندي هذه ديال الزاج، ديروا نتوما اللي عندكم، سواء ديال الزاج سواء داك اللاطات الصغيورين ديال الفران، داكشي اللي متواجد عندكم ديروهم فيه. صافي، منين فرشت في اللاطه ديالي البصيله وليت درت داك البطاطا وكنستفها كما شفتوا بالتساوي على في اللاطه ديالي باش كتجي هكا مستفه. ودرت غير واحد ربيع كاس باش شللت داك التتبيله اللي بقات ليا ولا داك la sauce اللي بقى ليا في ال bol اللي شرملت فيه البطاطا والدجاج. صافي، وغادي نبدا نستف داك الجنيوحات ديال الدجاج من الفوق كما شفتوا معايا، كيجيو مستفين باش كي يتحمروا كيجيو زوينين. كنغطي داك البطاطا بداك الجنيوحات ديال الدجاج. صافي، وغادي نزيد عاوتاني غير واحد شوية ديال الماء غير باش داك la sauce اللي بقى ليا كنشلو ونديرو في هنا. درت غير واحد الثمن واحد 4 ديال المعلقات ديال زيت المائدة، وهكا كبيتها على داك الجنيوحات باش حتى كيتحمروا. جبت هنا papier cuisson وغادي نغربق به مزيان داك اللاطه اللي غادي ندخل الفران، وغادي نكفي عليها داك الطباصل اللي كنديرو فيهم الشلاضه ولا كندير فيهم الدجاج باش كيطيب دغيا دغيا. هنا غادي ندير واحد الشليضه ديال الفقوس، غادي جبت واحد الفقوسه وغسلتها مزيان وكررتها غير من الفوق من داك القشرة الخضراء، ما خليتلهاش انا داك القشرة الخضراء كلها. وغادي نحكها في الحكاكه كما شفتوا معايا، غادي ندوزها في الحكاكه في الجهة الرقيقة. كتجي التشليضه هذه زوينة بزاف البنات، وكتجي منعشه صراحة، وكيكون فيها حتى الزعتر، كتجي لذيذة وكتجي زوينة بزاف. صافي، هنا منين حكيت الفقوس ديالي غادي نحكو كامل، غادي نرجع معاكم. هنا حكيت الفقوس ديالي غادي ندير واحد الطويبه ولا مرصويه ديال السكر ونص، وغادي ندير واحد شوية ديال الخل، واحد قريصه ديال الملحة والزعتر. ما انا ما نسيت ما صورت لكمش مع صافي تزربت ودركني الوقت، نسيت ما بلا خصني نصور لكم الكماله ديالو. المهم درت معلقه صغيرة ديال الزعتر فركتها غير ما بين يديا، درت واحد المعلقة صغيرة ديال الملحة كيجي ما بين الحلو والمالح، ودرت واحد المعلقة كبيرة ديال الخل، كتجي فيه داك الطيبة ديال الخل ولا ال citron اللي عندكم، كيجي زوين وكيجي بنين. هنا غادي نغسل داك المويعنات اللي هكا شرملت فيهم الدجاج، واللي داك الحكاكه اللي حكيت فيها داك الشليضه. غادي نغسلهم كما شفتوا معايا، غادي نغسلهم. شاركت معكم الروتين البنات، والله مني بديتو في الصباح جمعت الدار، وقفت الصالون مع كانوا عندي الفراش هكا وقفتو. المهم شاركت معكم الروتين كامل. صافي انا منين دوزت على المعينات ديالي غادي نشللهم ونكفيهم في الشبكة. المهم شاركت معكم هذا الروتين كله طاقة ايجابية البنات، غادي يعطيكم الطاقة تنتوما. نوضي اختي تنتي حداقي، ولا عندك هكا نفضي صالونك ووقفيه، ولا نفضي على ما يقرب العيد، واللي فرشيه سبني الطليمطات ديالك. المهم اختي شوية دوري هكا، دوري بحالتك ودوري بالدار. ضروري البنات، ضروري من الشقة. صراحة انا كنموت على شي حاجة سميتها النقا، كيعجبني النقا وكيعجبني نشوف هكا داري نقية، طليمطات نقيين، كلشي نقي. ما حتى انا بعد النوبات كنعكز، ماشي ما كنعكزش، ما نكذبش عليكم، ولكني كنعطي لراسي داك الطاقة الايجابية، كنقول لا نوضي يا بشرى نوضي، ما تجلسيش، ما كتجيك بعد النوبات داك الخمول ولا داك العكز ولا داك ولكني كنحاول انا نحيد مني داك العكز وكنوض. والله العظيم الا كنت هكا صافي غادي كنقول حيدي عليا صافي، بركة من الخمول والعكز، نوضي اختي ديري شي حاجة. كندير شي كيكة ولا كندير شي حاجة لل goûter الا كانت عندي الدار مجموعة، ولا كنوض نجمع الدار. ايوا هذا ما كان هكا مستمرة الحياة. صافي كما شفتوا ملي غسلت المعينات ديالي غادي ندوز على ال potager. هنا البنات عييت والله القسم، راكم كما شفتوني تكيت على ال potager، عييت الظهر ديالي تقرد راه من الصباح حتى العشية. هنا ملي وجدوا ليا جنيوحات ديالي ديال الدجاج كما كتشوفوا انا حمرتهم، نتوما الا بغيتو تخليو فيهم شوية ديال la sauce خليو فيهم، وشليضه ديال الفقوس، الخبيز ديال الدار حتى هو ما شاركتش معكم العجينة. ايوا هذا هو عشانا، الله يدومها نعمه يا ربي ويحفظها للزوال. كما شفتوا معايا الشليضه ديال الفقوس كتجي غزاله وكتجي منعشه. هنا غادي نقول لكم استودعكم الله الى فيديو قادم ان شاء الله، نتلاقاو في فيديو جديد وروتين جديد. نتمنى يعجبكم هذا الروتين، نتمنى يكون عطاكم الطاقة الايجابية واستفدتوا منه. يلا تهلاو لي فراسكم، السلام عليكم، نتلاقاو في فيديو جديد.